أطفال بغداد الحزينة يرفعون الآن رايات الغضب. بغداد في أيدي الجبابرة الكبار تضيع منا تغتصب. أين العروبة والسيوف البيض والخيل الضواري والمآثر والنسب؟ أين الشعوب وأين كهان العرب؟ في معبد الطغيان يبتهل الجميع ولن ترى غير العجب. البعض منهم قد شجب والبعض في خزي هرب. وهناك من خلع الثياب لكل جواد وهب. في ساحة الشيطان نقرأ سورة الدولار. يسعى الناس أفواجا إلى مصر الغنائم والذهب. في ساحة الشيطان نقرأ سورة الدولار. يسعى الناس أفواجا إلى مصر الغنائم والذهب. والناس تسأل عن بقايا أمة كانت تسمى. والناس تسأل عن بقايا أمة تدعى العرب. كانت تعيش من المحيط إلى الخليج ولم يعد في الكون شيء من مآثر أهلها. ولكل مأساة سبب. باعوا الخيول وقايضوا الفرسان في سوق الخطب. فليسقط التاريخ ولتحيا الخطب. أشتاق يا بغداد تمرك في فمي. من قال إن النفط أغلى من دمي؟ بغداد لا تتألمي مهما تعالت صيحة البهتان في الزمن العمي. فهناك في الأفق البعيد صهيل فجر قادم. في الأفق يبدو سرب أحلام يعانق أنجمي. مهما توارى الحلم عن عينيك قومي واحلمي. ولتنصري في ماء دجلة أعظمي. فالصبح سوف يطل يوما في مواكب مأتمي. الله أكبر من جنون الموت والزمن البغيض الظالمي. بغداد لا تستسلمي. من قال إن النفط أغلى من دمي.